لو يأتي مشكلة في البطن الآن كل البدن يتفكر له. هكذا المسلمون كالجسد الواحد، مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كالجسد الواحد. في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كالجسد الواحد. كالجسد الواحد. هناك جوارح مختلفة في جسد الإنسان، بعضها صغيرة بعضها كبيرة، بعضها فوق بعضها تحت، بعضها داخلية بعضها خارجية، ولكل جارحة شغل عمل. أي جارحة من جوارح الإنسان ليس شغله يشبه شغل الآخرين. كل واحد له شغل وكل واحد له مكان، ولكن الحسن ماذا؟ يبقى كل جارحة في مكانه. لو أخذناه من الوجه ونجعله في الرجل فهذا ليس بحسن. الحسن ما خلقه الله. خلقه الله في أحسن تقويم. ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وكما أن الجارحة أي جارحة يكون يأتي فيها المرض فكل الجسد يتفكر له. ماذا يقول؟ هذا يدي، هذا رجلي، هذا عيني، هذا أذني. يقول هذا لي، هذا لي. أذن أذني والرجل رجلي. بس هذه الجوارح كلها لي. الجوارح منسوبة إليه. فكل واحد ينفع الآخرين، وكل واحد يريد أن يصير متقيا، فكلهم كانوا بخير وعافية، لأن كل واحد يريد فائدة الآخرين. لا يحتاجون إلى الحراس ولا يحتاجون إلى أبواب مقفلة. لو سمعتم قصة سرقة فيه فهذا كان لدلالتنا. لو يسرق أحد ماذا تفعلون في المستقبل؟ وإلا رجل واحد أو رجلين من المشايخ هذا ليس معاشرة، بل عمومي. ينظر الله عز وجل إلى العوام. كل واحد كان ينفع الآخرين. لما لا يبقى هذا الطريق كل واحد يتفكر لنفسه. تقضى حوائجي، تقضى حوائج الآخرين أو لا تقضى، لا يتفكر. دولتي من ناحية أنه مسلم، أمة مسلمة كجسد واحد. من أين يبدأ؟ يقول دولتي، مدينتي، قريتي، لغتي. رجل كان على منصب، على منصب عظيم، فهو مرة كان يبين قصته. قال هؤلاء أهل التبليغ دائما كانوا يأتون إلي
ويقولون لي فرغ من أوقاتك، أخرج في سبيل الله، أخرج في سبيل الله. وأنا كنت أقول في القلب هؤلاء مجانين لا يرون مشغوليتي، أنا مشغول لست فارغا مثلهم. حتى جاءوا إلي مرة فقالوا هناك جماعة قريبة منا، جماعة خارج للسنة، لو أنت تفرغ بس ساعة واحدة نذهب لنصرتهم. قلت هذا شيء طيب، بس ساعة واحدة طيب، لكن أوقات طويلة هذا مجانين. ذهبت معهم، فالذي كان يتكلم جلست في بيانهم، فرجل الذي كان يتكلم ظننت أنه لا يملك شيئا، وهو كان يقول بعثنا الله للعالم كله، خلقنا للعالم كله، كل العالم يخرج من المصائب ويأتون في الدين من ناحية أننا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم هذه مسؤولية، نتفكر للعالم كله، ننفق أموالنا وأنفسنا للعالم كله، نحن لسنا لبلادنا، نحن للعالم. وقال كنت أنظر إليه وأسمع كلامه وأتفكر أنا رجل ذكي ودرست علوم كثيرة، وفكري ماذا؟ أنا أقول لا تكلموا عن المناطق الأخرى، بس دولة باكستان لما أجلس على منصب على كرسي فأنا أقول للناس دولتي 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 باكستان، وهذا رجل لا أمي وهو يتكلم عن إعلاء كلمة الله وعلينا مسؤولية العالم كله. عجيب، خلقنا لهذا ونحن أمة رسول الله. فجاء في قلبي أنه ليس عمل بسيط، لأنه يأتي بفكر العالم في إنسان. أنا وصلت إلى المنصب الكبير ولكن فكري فقط في الدولة، وفكر هذا الرجل هو في العالم. لما يقول إقليمي دولتي، لما يقول دولتي ثم أقاليم في داخل الدولة، ثم يقول منطقتي ومدينتي وقريتي، قريتي ومدينتي. لما قال قريتي خرج سائر القرى، وحارتي وخرج سائر الأحياء، ثم يقول بيتي، أمامه بيته، وفي بيتنا كذلك لي إخوة، فهو يقول لا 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 اترك إخوتي، بس أنا تقضى حوائجي، بس لست إلا وحدك، نتفكر لنفسك. أول شيء يريد تقضى حوائجه، أول درجة ماذا؟ بس لا يؤذي أحدا، بس يعمل ويكسب ويقضي حوائجه ولا يتفكر للآخرين حتى لإخوته. وهذه الأمة المرحومة هم تعلموا من رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يأخذون من خزائن الله عز وجل وينفعون الآخرين. وإذا ما تعلم الاستفادة من خزائن الله
إذا ماذا يكون؟ لما ما تعلموا الاستفادة من خزائن الله، فصاحب المال الكثير يخضع لمن؟ يسأل الذي عنده مال كثير، وهو يسأل من الذي عنده مال أكثر منه. هؤلاء يأخذ بعضهم من بعض لأنهم لا يأخذون من الله، ثم يقول هذا لي، ثم يقول حتى يصل إلى درجة ويقول لا يصلح أحوالي إلا أن أفسد أحوال الآخرين، يرى صلاحه في إفساد الآخرين. كل بيع فاسد. أو رجل عنده صلاحية لمنصب وهو لا يجد. كل تاجر يتفكر أنا أتجر وأزن وزنا قليلا، أعطيه قليل وآخذ مالا كاملا، ثمن كامل، فالآن أربح هكذا. يرى ربحه في تقليل الوزن. هو يظن أن هذا أصلي، والذي يعطيه الثمن كذلك هو ليس أصلي، فهو يريد إفساده، وهو يريد إفساد أحواله. وكل واحد يرى صلاح أحواله في إفساد حياة الآخرين. واحد يريد إصلاحه، و9,999 يريدون إفساد أحواله، وهو يريد صلاح أحواله. كان هناك كل واحد يتفكر له 9,999. هذه المعاشرة الآن ماذا صار؟ كل واحد 9,999 يريدون إفساده، فحاكمهم يكون في مصائب، لأنه كل واحد يريد إصلاح نفسه بإفساد الآخرين. مرة ويقول كنا في التشكيل، والناس كانوا يعملون في المزارع يخرجون البصل من الأرض. الأولاد الصغار كانوا يعملون معه، كما أمرنا بأن نعلم الأولاد الصغار الصلاة. أولا نعلمه الصلاة، يقرأ القرآن في الصلاة، نجعله قارئا ونجعله ذاكرا، نعلمه يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، وفي الصلاة استغفار، نعلمه الاستغفار. الصلاة يأتي بالتعلم، فنعلمه الصلاة، وهو عاقل بالغ في البيئة يصلي، أو هو ليس بالغ ولكن يعرف آداب المسجد ويعرف طريقة الصلاة، فنحن نذهب به إلى المسجد، من بيئة المسجد، من بيئة البيت إلى بيئة المسجد. اليوم الأولاد الصغار لما يضيقون على النساء، فالنساء يقولن للرجال اذهبوا به إلى المسجد، فهو يذهب به إلى المسجد حتى لا يؤذي الأهل. المسجد كان مقصود أن يكون وجهته إلى الله، الآن هو وجهته إلى الولد الصغير، أحيانا باليد يجعله في يمينه ويجعله في شماله، هو واقف أمام الله ولكن فكره في الولد. لماذا؟ لأن زوجته قالت له هذا يؤذينا في البيت، نذهب به إلى المسجد.
الذي وقف معه في الصلاة هو كذلك ينتشر فكره. الآن ولد يأتي هنا ويذهب هنا ويتجول هنا من صغرهم علموهم الدين. كيف يتعلم الدين؟ نعلمه على الصلاة، يقرأ القرآن، أول شيء يتعلم القرآن، نعلمه القرآن، نعلمه العلم الإلهي. هذا غذاء داخلي، نجعله ذاكرا، نجعله ينفق، نعطي للولد المال، أعطي هذا للفقير فلان، أعطي هذا لفقير، لأن الإنسان في داخله ماذا؟ يبخل، هذا مالي وهذا، حتى نعلمه الإنفاق. والولد لا يستطيع يصوم، ولكن يستطيع يصوم ولكن ليس بالغ، فنحن نقيمه على الصيام، ونحن نعلمه إطاعة الوالدين، ونحن نعلمه إطاعة الأستاذ، ونحن نعلمه الوالد المسلم، الوالد المسلم، الوالد الذاكر، الوالد صاحب الأخلاق، الوالد هو ذو أخلاق وذو علم وذو فهم. هذا المتقي ماذا عليه؟ أن يجتهد على أولاده، يجعلهم متدينين، يعني يعلمهم الدين. والأم كذلك مدرسة، الأستاذ يكون فيه نصيحة، يعلمهم بالشفقة بالمحبة. هذا مسؤولية الأم من الصغر، نجعلهم في بيئة الدين حتى لما يكونوا بالغا، لما يصيروا بالغا. مثلا قبل وقت الظهر، دخل وقت الظهر وصار محتلما، الآن دخل في البلوغ، هذه الصلاة فرض، هذه الصلاة فريضة عليه، ولكن هو يعلم طريقة الصلاة، وهو يعلم إطاعة الوالدين الذي واجب عليه. ويخدم الوالدين ويطيعهم، وكل مسؤوليته هو لأن المتعلم يخطأ، وزمن التعلم هو الصغر. لأجل هذا، لأن في زمن التعلم خطأ يكون معفوا عنه، لأجل هذا في الصغر معفو عنه لأنه في التعلم. والذي ما تعلم يسأل لماذا ما تعلم؟ قبل كل فريضة علمه فرض عليه، لأنه لما يمتثل الأمر ينزل عليه رحمة الله من السماوات والبركات والخيرات والمحبة والألفة. وإذا ما امتثل أمر الله عز وجل ينزل عليه اللعنة، يبتعد من رحمة الله عز وجل، يكون بعيدا من رحمة الله. فلأجل هذا كلفه الأوامر، كل إنسان جعل عليه الأوامر في أي شعبة هو، فهو مكلف بالأوامر في الشعبة. وبعض الأوامر هو واجبة على كل مسلم، الصلاة واجب على الجميع. الزراع عليهم أن يتعلموا العلم الذي يتعلق بالزراع، والأطباء يتعلمون العلم الذي يتعلق بالطب، والملوك والوزراء أصحاب الحكومة عليهم أن يتعلموا العلم الذي يتعلق بالحكومة.
أمر بهذا. المحكوم مكلف بأن يتعلم الأوامر الذي يتعلق بالمحكوم، أوامر من الله تبارك. إذا كان هو فقير فيتعلم الأوامر الذي يتعلم بالفقر. لا تسأل الناس، لا تسأل الناس، لا تنظر إلى أموال الأغنياء. نعم، إذا وصلت إلى درجة الاضطرار ثم إجازة. ليس فوزك وفلاحك بالتجارة، ولكن فوزك وفلاحك بالأوامر الذي يتعلق بالتجارة. لما تمتثل أوامر الله عز وجل الذي يتعلق بالتجارة هو يحضرون في الامتحانات. الذين درسوهم من الأساتذة هم يمتحنونهم. ماذا يفعلون؟ يقدمون إليه 5 أسئلة بورقة، والذي يكون جوابه صحيح ناجح، والذي ما أجاب صحيحا هو فشل في الامتحان. فيكون جوابه صحيحا، هذا هو الفوز. والذي لا يجيب صحيحا هو فشل في الامتحان. بعد ذلك هو ما يتحصل عليه من الكسب هو متفرع عليه، والثاني لا يجده لأنه ما فاز، نجح في الامتحان، ما نجح في الامتحان. فهو أجاب السؤال أم لا؟ فهم السؤال أم لا؟ ماذا يسألونني؟ فالفوز ماذا؟ في التجارة ماذا يريد الله عز وجل منا؟ وفي الزراعة ماذا يريد الله عز وجل منا؟ ورسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا علمنا طريقة استعماله؟ فنتعلم. فليس فوزكم وفلاحكم في المناصب ولا في التجارات، ولكن الأوامر التي يتعلق بتجارتك والأوامر التي يتعلق بمزرعتك فيه الفوز والفلاح. والإنسان يختار ويظن أن المال الذي يأتي بالتجارة هو فوزه، هذا لا يبالي بالأوامر. فجعل على الوالدين أن يعلموا الأولاد وأن يكملوا له بيئة. هذه معاشرة المسلمين، إخوته مسلمون، زوجته مسلمة، وأولاده مسلمون. معاشرة المسلمين في هذه البيت يأتي عليهم أحوال زواج، وأحيانا يأتي مصائب، فهم يتعودون بهذا. يتعود بالأوامر قبل البلوغ، حتى بعد البلوغ لما يفرض عليه يكون متعودا بذلك. فتعلموا هذا العلم فريضة عليه. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. طلب العلم ليس بفرض، المقصود هو العلم. علم الصلاة فريضة. لماذا؟ بسبب الصلاة. علم الزكاة فرض بسبب الزكاة. الذي ليس عليه الزكاة فليس عليه علم الزكاة. فلأداء هذه الأوامر عليه أن يتعلم هذا العلم. بغير الطلب لا يجد شيئا.
الطالب لا يحرم، والذي ليس عنده طلب لا يعطيه الدين. يعطي الدنيا بغير طلب، ولكن الدين لا يعطي بغير طلب. أو يوفق بالدين بغير طلب، لا. لأجل هذا أنبياء عليهم الصلوات والتسليمات كانوا يعلمونهم العمل، ثم ينشئون الطلب في الناس. أول شيء ينشئون الطلب، ثم يعلمونهم العمل ويعلمونهم طريقة العمل. الوحي ينزل على النبي، هو يخبرهم هذا عمل مرضي أو لا، وهو يبين طريقه، وهو الذي ينشئ الطلب فيه. أول شيء إنشاء الطلب، يأتي عندهم طلب الدين، لأن الذي ليس عنده طلب لا يتحسن على الدين، والذي درس الدين لأجل الدنيا وتعلم الدين لأجل الدنيا وهو يجتهد لكي يتحسن على الدنيا بدينه، فهو يفسد دينه. إنشاء الطلب هذا على الأنبياء، إقامتهم على العمل كذلك على الأنبياء، ثم يشرفون عليه، لا يزيدون ولا ينقصون فيه. الشيء الذي ليس في الدين لا يدخلونه في الدين، هم يعيشون حسب أوامر الله عز وجل، ولا يدخل فيهم شيء فاسد. إذا جاء فيه الحسد والكبر والحقد ومحبة الدنيا، إذا جاء في قلبه، كما أن الإنسان صار أعمى. الآن ضوء الشمس، لما يطلع الشمس هذا هو النهار، نور الشمس هو يخبرهم هذا صديقك أم عدوك. في الظلمة لا يميز بين الصديق والعدو. في نور الشمس هو يميز بين الصديق والعدو. ولما يطلع الشمس تنتهي الظلمة، ولكن من يستفيد من نور الشمس؟ الذي هو بصير، الذي في عينه نور. لكل واحد عين، والشمس واحدة. كل واحد أعطاه الله العيون، والذي لا يعمل عينه هو أعمى. أو ليس أعمى، ولكن هناك نقص في نظره، فمع أن الشمس موجود هو لا يميز بين النافع والضار. لا يميز بين النافع والضار، مع أن نور الشمس موجود. هكذا نور الباطن لما يكون موجودا فيه فهو يمشي على علم القرآن. الأعمال التي تنفع والأعمال التي تضر ذكر الله كلها. لما يدخل نور الإيمان في القلب يقوم بالمستحبات كذلك، يسهل عليه. ولما لا يكون النور فهو يترك الفرائض، لأن الذي في قلبه النور هو يدعو في هذا المستحب خيرات كثيرة. وفي السنة النور أكثر من هذا، وفي الواجب خير أكثر من هذا، وفي الفريضة خير أكثر من هذا. والكافر ينظر بعد الموت، والمسلم ينظر هناك.
أعطاه الله نور الإيمان تعمل لآخرته، ويكون العمل لآخرته مما يجعل امتثال الأوامر مقصد حياته. تقوم بالأعمال على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم بعاطفة واحدة كيف يرضى الله عز وجل. الإخلاص يتعلق بالقلب، الإيمان كذلك بالقلب، والإحسان بالقلب يتوجه إلى الله عز وجل. الفرح يتعلق بالقلب ليس بالجسد. الراحة من القلب، العزة والذلة بالقلب. النعم الداخلية، البضاعة الداخلية يأتي بنور الإيمان. وإذا ليس عنده بضاعة داخلية وفي الظاهر يكون في راحته، في الظاهر عنده أسباب الراحة ولكنه يضيق حياته، عنده زوجة والأولاد ولكنه في ضيق بسبب الزوجة والأولاد. هذه الأموال والأشياء يكون مصيبة عليه. النعم الداخلية لا يتحصل عليه بالأشياء الخارجية. الأشياء الخارجية يتحصل بالأشياء الخارجية، ولكن النعم الداخلية لا يتحصل على أسباب خارجية. بالمال يشتري السيارة أو يشتري البيت. النعم الداخلية يأتي بالنعم الداخلية، والنعم الداخلية لا يتحصل عليه بالنعم الخارجية، بالأشياء الخارجية. إذا جاء في قلبه الحسد والبغضاء ومحبة الدنيا والكبر، لما يأتي في داخله هذه الأشياء الآن هذا يفسد أعماله لا تبقى فيه القوة. الحسد أكل حسناته، البغضاء أكل حسناته. فهذه ينشئ القلق الذين ليس فيهم قلق. كل مولود يولد على فطرة الإسلام فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. كل مولود يولد على الفطرة. جعل بذر الإيمان في قلب كل إنسان. كما أن الأرض نتحصل به على قصب السكر لما نجعل بذرة الحنطة، نتحصل على الحنطة لما نجعل بذر الحنطة. بغير البذر لا نتحصل عليه. رجل ما نثر البذرة، ما ألقى البذرة في الأرض، والآخر يغضب عليه ويقول له أنت لماذا ما سقيته؟ فهذا ماذا يقول؟ لا يوجد البذر. أولا يحتاج إلى الأرض، يكون عنده أرض، ثم يجعل فيه البذرة، يحرس ويجعل فيه البذرة ثم يسقيه. بذر الهداية موجود في قلب كل إنسان. ألست بربكم في عالم الأرواح؟ قالوا بلى. الرزاق هو الله، الذي يعطي الصوم هو الله. إذا يعطيك الرزق الذي يرزقك هو الله، والذي نعبده هو الله.
بأن ليس رب غيره، هو حفيظ، ليس هناك حفيظ يحفظنا غيره، هو مالك حقيقي، ليس لنا مالك غيره. هذا كله بربوبيته مربوط بربه. لما قبلت أنه ربك فلماذا لا تعبده؟ فهذا بذر. ألست بربكم؟ قالوا بلى. المسلمون استفادوا من هذا البذر، الآن يتحصل على الثمرة. كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. أبواه يهودانه. بيئة اليهودية يكون في الداخل ويربى في اللباس وفي الأكل والشرب. هناك سنن المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهناك طريق خلافه. أبواه يهودانه أو ينصرانه لو بقي على فطرته فيوجد فيه الاستعدادات. فلأجل هذا هذه